مشيرا إلى أن رجال أعمال النظام السابق ما زالوا يحاولون إفساد حياة سياسية بمصر ملمحا إلى أن ذلك بدون معرفة وزارة التدبير على حد وقت سيكون هناك مبررا للمجد العسكري. نعم، أيضا كان مؤتمرا حاشدا تعدى 5000 مواطن، وكان غالبية الحاضرين من التيارات الإسلامية سواء كانت جماعة الإخوان المسلمين أو السلفيين أو الدعوة السلفية أو حزب الفضيلة وحزب الأصالة وحزب النور والحرية والعدالة ومجموعة من المواطنين العاديين. حضروا جميعا لدستور حازم صلاح إسماعيل على شاطئ بورسعيد في أحد أهم الأماكن التي يلتقيها المواطنين على شاطئ خاصة في أيام الإجازات. وكان يتقدم الحضور قيادات نعم. بالأمس نفى زوجي إسحاق النشط السياسي ومرشح انتخابات مجلس الشعب على الموقع الفردي أنه يتلقى تمويلا خارجيا لحملته الدعائية، وقال في أول مؤتمر شعبي يعتبر أمام سينما مصر بحاجة العرب هذا المكان هو من أكثر الأماكن الشعبية في العرب، أن من يستطيع أن يثبت ذلك فليقدم المستندات إلى الجهات المسؤولة. وقال إسحاق أيضا أن انفاق دعايته ووصفه عبارة عن جمع أموال للمتطوعين في حساب بنكي، مؤكدا أنه ينافس كل مرشح على مقعد الفئات بورسعيد وليس مرشحا بعينه. وناقش جورج أيضا مع الحضور مشاكل بورسعيد ووعد بتركها مشيرا إلى أنه سيعقد مؤتمرين خلال الأيام المقبلة لشرح برنامجه في الوقت الذي أكد فيها على اتخاذه عدة محاضرات له في حالة نجاحه بعدما تعرض للسؤال أنه ليس من المسلمين ببورسعيد فكيف يدعي على حد وقت السائل أنه يعلم بمشاكلها، وسأله الحضور عن السبب الرئيسي لعدم ترشحه في دائرته التي قضى كل عمره فيها واختار بورسعيد على وجه الخصوص، فأجاب أن بورسعيد هي مكان ميلاده.